ومرحبا شباب وصبايا، معكم توماس من قناة توم Reaction. اليوم بدي اعمل فيديو مطلوب كتير بالقناة، اللي هو تعديل وتصميم سيارة جولف GTI MK 7 MK 4 اشي هاي. بعرف هقولكوا الصراحة بعرفش MK ايش، اما المهم ال GTI. بس هذا الفيديو كان مطلوب كتير عندنا بالقناة، فاليوم قررت اعمله. قبل ما نبدأ بدي منكم تضغطوا على ال like وعلى ال subscribe وعلى الجرس، خلونا نوصل 800 مشترك. اسا بدي هقولكوا ايش بدنا نعمل بالفيديو. الفيديو اول اشي بدنا نعمل هاي reflection، بدنا نعمل اسود عشان يكون هيك شوية matte، مش مات تفكروش اشي تاني، يعني matte matte يعني انه اللون matte. فأول اشي بدنا نحط على الجهة هاي اسود زي ما انتم شايفين. هون عندنا اللون طلعوا زي طلعوا كيف مبين اسود matte هيك. نيجي بنحط هيك على شو اسمه، بدي اعمل من ورا كمان هيك. بتعرفوا بدي اعمل شو اسمه، هسه زي ما انتم بتعرفوا انا ساكن بفلسطين. بفلسطين عنا سيارات، بتعرفوا احلى سيارات بالدنيا احنا عنا بفلسطين. يعني انا هذا style تبعي. هسه في سيارة دايما بشوفها عنا بالبلد، واليوم بدي اعملها، اللي هي جولف ال GTI. لسه بدكم تشوفوها، مش راح اقول لمين، اما اذا قلت لمين يمكن هقول لمين باخر الفيديو. فاذا قلت لمين خليكم لاخر الفيديو بتشوفوا لمين. مش اكيد، مش عم بقولكم اكيد، اما طلعوا. لسه بنجيب ال camo هذا هذا نحطه هيك. طيب هيك بنيجي بنعمله هيك رمادي، لا اسود، ايوه هيك بننزله هيك تحت الاحمر عشان ما يطلعش لبرا. طيب زي ما انتم شايفين عملنا هاي الجهة، لسه بدنا نتفنن شوي بال هاي. بدنا نيجي لهون. طلعوا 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 محلاها. اسمعوا، هاي سيارة، هاي سيارة. بدنا نعمل الضيات حمر، مع انهن كانوا حمر. تعالوا نجرب، لا احمر، احمر احلى، بيجي مع الخط هذا اللي بالنص. طيب هسه بنيجي لهون بنحط ال fire. هاي مش محطوطة بالسيارة يعني، ما بدنا نتفنن فيها شوي. مش جايين نقلدها على الاخر، جايين نتفنن كمان. نيجي نحط هيك، ايش بنقدر نحط لونها؟ لونها، ايوه ولاي. طلع وال هاي سيارة، هاي سيارة. بنحط على الجهة التانية ولا لا؟ لا بنحط على الجهة التانية. نحط على هاي الجهة، بنحطه اسود. ولا يمل سيارة يا جماعة. نحط هون هيك من قدام، نحط اشي ولا لا؟ او على هاي الجهة، على هاي الجهة، مع انه حطينا هاي. طيب بتعرفوا شو؟ بتعرفوا شو بدي اعمل؟ لا استنوا، لازم اطولها لهاي. طيب نطولها هيك، يلا هيك بيكون ظابط. اسا بنحط اشي من ورا هيك، نحط، احمر. استنوا نصغرها هيك شوي. ولا نحطها ازرق؟ لا لا هيك كتير، نحطها احمر. بس بنكون هيك عملنا. من قدام بعرفش اذا لازم نحط اشي، بس انا بقول نحط، بتعرفوا شو؟ هيك بنكون خلصنا السيارة، هيك خلصناها للسيارة. فزي ما انتو شايفين هيك عملنا التصميم هاي. نقصنا، كان معاي 30 مليون و 30 مليون و500 ألف، اسا معاي 30 مليون و332 ألف. شايفين ايش بمرق عشان اعمل الفيديوهات هاي؟ طيب. انا كله هذا عشان يعني افرجيكو قد ايه بهتم فيكو. فاضغطوا على ال like وعلى ال subscribe وعلى الجرس. خلونا نفوت game، خلونا نفوت game مع ناس ونشوف السرعة، ونجرب نعمل فيها دريفتات، مع انها يعني بتمشي من قدام. حطها تمشي من قدام. يا حبيبك، يا ويلي، يا ويلي. شايفين مينفعش فيها الدريفتات، بس هقولكو الصراحة السيارة سريعة. حطها all wheel drive. تعالوا نمشي. أوه، يا حبيبك، يا حبيبك، يا حبيبك. يلا مين يتسابق؟ مين يتسابق؟ تعالي BMW. لا، 1600. يلا كلهن سريعات. اما كيف السيارة يا جماعة؟ كيف السيارة؟ يا حبيبك. تعالوا نعمل شوية مونتاج. 1 2 3. تعالوا نروح بس نظبطها وبعدين نعمل. طيب يا جماعة، بتمنى استمتعتوا من الفيديو. بحبكم كتير، وبدي منكم تضغطوا على ال like وعلى ال subscribe وعلى الجرس. خلونا نوصل 800 بعد 3 ايام، بنشوف. بس بعرف انكم قوايا، وبعرف انكم بتقدروا تعملوا اي اشي. ف بحبكم كتير، وبشوفكم بالفيديو الجاي. يلا bye.